السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم ايضا على القناه. اليوم جيت نشارك معكم ميني بيتزا على الطريقه التركيه. كتجي غزاله، كيجي مذاق ولا اروع. كنتمنى تجربوها وتخليو لي الراي ديالكم في الكومنتير. ودابا على بركه الله غندوزو المقادير. بالنسبه لهاد ميني بيتزا شنو غنحتاجو في المقادير ديالها؟ غادي نحتاجو كاس ديال الحليب دافي، كاس ديال الحليب كبير دافي، وغادي نحتاجو معلقه كبيره ديال السكر سنيده، معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات اولا الخميره فوريه، جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون. وبالنسبه للدقيق عندي هنايا 4 الكيسان ديال الدقيق اللي بطبيعه الحال كيكون مغربل من قبل. وبالنسبه للحشوه غادي نعمرها بالثوم وبالفلفله هكا الوان حمراء وصفراء وخضراء، قطعتها هكا طريفات صغار. وبالفرماج الاحمر خلطته هكا شويه مع موتزاريلا. وزيتون كحل للتزيين. هادشي اللي غادي نحتاجو. ودابا ان شاء الله غندوزو لطريقه التحضير. غادي ناخدو هكا اناء ديال الزيج، غادي نضيفو ليه كاس ديال الحليب كيف قلت لكم من قبل دافي، غنزيد ليه معلقه كبيره ديال السكر سنيده، معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات، جوج المعالق كبار ديال زيت الزيتون اولا زيت العود، غادي نخلطوهم هكا بالخلاط اليدوي حتى ينسجموا المكونات مع بعضياتهم. صافي غنخليها هكا، غنغطيها بالسلوفان وغادي نخليها تخمر 5 ديال الدقائق. هاد الوقت اللي غتكون كتخمر فيه غندوزو باش نصايبو لاصوص ديال البيتزا ديالنا. المهم بالنسبه لاصوص ديالنا كيف ما كتشوفوا عندي هنايا مطيشه محكوكه، عندي معلقه كبيره ديال مطيشه الحك، عندي معلقه صغيره ديال الزعتر، شويه الملحه، شويه البزار، وعندي زيت العود اولا زيت الزيتون. هادشي اللي غنحتاجو في لاصوص ديالنا. غادي نشعلو عليها البوطه وما غاديش نحركوها في الاول، غنخليو المطيشه ديالنا حتى تبدا هكا تشرب داك تنشف من داك الماء تعقد، عاد نحركوها ان شاء الله بحال هكا. كيف ما كتشوفوا ها هي لاصوص ديالنا وجدات. غادي نطفي عليها ونخليها تبرد وندوزو باش نحضروا العجينه ديال البيتزا ديالنا ان شاء الله. المهم البنات بالنسبه للعجين ديالنا غادي نحتاجو كيف قلت لكم من قبل 4 الكيسان ديال الدقيق، صراحه البنات ما كرهتكمش تجربوا هاد البيتزا بصح كتجي لذيذه لذيذه بزاف. الا جربتوها ما تقدروش تستغناو عليها مازال. كيف ما كتشوفوا هاد الكاس الاخر راه ما عمرش. غادي نزيدو للدقيق ديالنا شويه ديال البزار ومعلقه صغيره ديال الملح. غادي نزيدو شويه ديال الزعتر
تقريبا حتى هو معلقه صغيره. غادي نحكو هكا بين يدينا، وغادي نسمو العجينه ديالنا بالبودره ديال الثوم. حتى هي هكا معلقه صغيره. صافي غادي نبدا هكا نخلط في النواشف ديالنا مزيان. من بعد غادي نجيب داك الخليط اللي خلينا يخمر، هو باش غادي نجمعوا العجينه ديالنا. كيف ما كتشوفوا راه خمر. غادي نبداو نجمعوا به هكا العجينه ديالنا، يعني ما غادي نزيدوا لا ما لا حتى شي حاجه، غنجمعوها غير بهذا الخليط اللي فيه كاس ديال الحليب هكا دافي. كيف ما كتشوفوا كنبقاو هكا نجمعوها شويه بشويه. بالنسبه لهاد العجينه ديال هاد ميني بيتزا كتكون هكا شويه خفيفه، يعني غتجيكم هكا شويه كتلصق لكم في يديكم. معليش ما تزيدوها لا دقيق لا والو، يعني خاصها تكون بحال هكاك. كيف ما كتشوفوا يعني كيف قلت لكم كتكون هكا كتلصق في اليد، ولكن كيف ما شفتوا ما زدت لها لا دقيق لا حتى شي حاجه. غادي نبقى هكا نعجن فيها شويه بشويه. زولتها من داك الاناء ودرتها هكا فوق سطح العمل، كيف كنقول لكم ديما باش هكا نحكموا في العجينه ديالنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيكون القوام ديالها بحال هكا. غادي نردوها للاناء ديالها وغادي نغطيوها ونخليوها تخمر حتى تخمر بحال هكا، يبان لينا يعني ضعف الحجم ديالها. ومن بعد ان شاء الله ندوزو باش نخدموها مع بعضياتنا. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما خمرت لينا العجينه ديالنا، كيف ما شفتوا راه كيتضاعف الحجم ديالها. غادي نبدا نزولها هكا من هذا الاناء بنفس الطريقه هكا من التحت. غادي نبقى نقادها هكا شويه بشويه وغادي نقطعها. غادي نشكلوا العجينه ديالنا، غنقطعها هكا في الاول على 4، من بعد غادي نعاود نقطعها على 8، ومن بعد كل مرصو غادي نقسمو على 2 بحال هكا كيف ما كتشوفوا. غادي ناخد هكا كل مرصو، غادي نفتحو هكا شويه بيديا كيف ما كتشوفوا. غادي نعمرو بالفرماج من الداخل وغادي نجمع العجينه ديالنا. غنشكلها هكا كويرات صغار، غير هو نجمعو العجينه ديالنا مزيان من التحت باش هكا في الطياب ما تحلش لينا ويدي داك الفرماج.
غادي نبقى هكا نخدمهم كلهم بنفس الطريقة حتى نكملهم. صافي هنايا ملي غادي نكمل هكا هاد الكويرات ديالنا غادي نخليهم هكا يرتاحوا شويه ومن بعد ان شاء الله نرجعوا ليهم. هنايا كيف ما كتشوفوا عندي الصفر ديال البيض خلطته هكا مع شويه ديال نيسكافيه هو باش غادي ندهن البيتزا ديالنا. وبالنسبه للتزيين غنزينها بشويه السنجلان وشويه البافو. ومن بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا فرشت هكا ورق الفرن في الطاوه ما دهنتها لا بزيت لا بوالو. غادي نبداو هكا نحطو في العجينه ديالنا. غادي ناخدو هكا واحد الكاس غادي ندهنوه بشويه ديال زيت الزيتون من التحت وغادي نخدمو به البيتزا ديالنا على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. غادي نبقاو بحال هكا كيف ما كتشوفوا كل مره. غادي ندهنو هكا الكاس ديالنا من التحت ونكملو بنفس الطريقه.
منا البيتزا ديالنا. غادي نبداو نعمروها هكا بصوص طوماط. كنتمنى الى عجبكم لا فيديو ما تنسونيش ملي لايك وما تنسونيش ملي كومونتير ديالكم وما تنسونيش من التشجيعات ديالكم اللي اكيد كتفرحني وكتخليني هكا نزيد القدام. غادي نبدا هكا نعمر في البيتزا ديالنا حتى نعمرها كامله. من بعد غادي نجيب الطون ولا اي حاجه كتفضلوها، يعني الطون ولا لا داند ولا غير الفرماج وصوص طوماط حتى هما كتجيبيهم زوينه. وغادي نعمر هكا البيتزا ديالنا حتى نكملها كامله. من بعد غادي نزيد عليها الفرماج وغادي نزيد عليها الفلفله حلوه اللي قطعناها هكا طريفات ونزينوها بالزيتون. من بعد ما كملنا البيتزا ديالنا دابا غادي نبداو هكا ندهنو في هاد الجنيبات كيف قلت لكم من قبل بالصفر ديال البيض وشويه ديال نسكافيه باش هكا تحمر وتعطينا اللون. من بعد غادي نرشوهم بشويه ديال الزنجلان والبافو. المهم البنات انا في هذا الوقت راه شعل الفران دايرها كيسخن على 200 درجه، شعل الفوق والتحت. ملي غادي نبغي ندخل هكا البيتزا ديالنا غادي نطفي الفوق وغادي نخليه غير لتحت حتى طيب من التحت ونعاود نشعل عليها الفوق. المهم البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما خرجنا البيتزا ديالنا من الفران كتكون هكا باقا سخونه. كندهنو هاد الجنيبات بزيت الزيتون اولا بزيت العود باش هكا كيوليو رطبين اكثر. وحتى هاد زيت العود اولا زيت الزيتون كيعطي واحد النكهه خاصه. المهم هذا كيبقى اختياري، اللي ما كيعجبوش ما يديروش ماشي مشكل. هذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا ديالنا من بعد ما طابت وخرجناها من الفران. كتجي هكا على هذا الشكل، كيجي فيها المذاق رائع وحتى العجينه ديالها يعني رطبه بزاف. كتجي سيرتو انا يعني عامره بالفرماج من الداخل، يعني كتكون رائعه. الا جربتوها انا متاكده ما غاديش تستغناو عليها، تبقاو كل مره ديروها. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتكون هكا رطبه وزوينه. كنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تنسونيش من لي لايك وما تنسونيش من لي كومونتير وما تنسوش تبارطاجيو لا فيديو مع العائله والاصدقاء. والى اللقاء في شي جديد ان شاء الله.